Madame Lucie, au sein du journal électronique L'Arrache Bleue. Est-ce que vous pouvez, même Madame, nous parler du développement du programme pour les mécaniciens de navires de pêche selon l'approche par compétences? Nous avons commencé l'élaboration du programme il y a quelques mois déjà. L'approche par compétence, c'est tout un processus dans lequel on va consulter les gens du marché du travail, donc des gens qui exercent le métier de mécanicien de navire de pêche, 300 chevaux et moins pour nous. On consulte les gens qui exercent le travail et ensuite, avec une équipe d'experts que vous avez vu tout à l'heure, des formateurs, des directeurs d'établissement, on va déterminer les compétences qui sont nécessaires pour exercer le métier. Et on va traduire ces compétences-là en programme d'études et c'est le travail qu'on est en train de faire ici aujourd'hui, entre autres. شكرا. بداية نشكركم على الاستضافة. بالنسبة للبرنامج التكويني الخاص بمديرية التكوين بوزارة الصيد البحري، يكون في علمكم أنه هذا البرنامج بدأ تقريبا 2010. بدأ بإعادة النظر في جميع البرامج التكوينية بمديرية التكوين وفق المقاربة الجديدة اللي هي مقاربة بالكفايات. هذا البرنامج اعتمد بطبيعة الحال على التجربة الكندية اللي هي الآن مواكبة التجربة ديالنا، مواكبة هذا التغيير اللي جاء مع تغيير المديرية، تغيير رأس المديرية. بدينا تقريبا بجوج تجارب نموذجية، واحدة في أسفي اللي اعتمدنا فيها على التكوين القار، تقريبا تكوين ريزيدونسيال، واللي كملت التجربة ديالها. والآن حنا بصدد التجربة النموذجية الثانية اللي هي التجربة ديال العريش. العريش بدينا بالبرنامج الأول وهو البرنامج ديال الميكانيسيان ديال 300 عود، واللي حنا الآن بصدد جوج المشاريع مواكبة ليه على مستوى العريش. أول برنامج هو إعادة البرنامج وإعادة الصياغة ديالو، وراكم حضرتوا السيدة اللي هنا الآن تتواكبنا وتتساندنا في هذا المشروع وهي خبيرة البرامج بكندا. الآن حنا كاين واحد الفريق مغربي تيساندها وتيواكبها إعادة البرنامج الثاني. المشروع الثاني هو كيفية تفعيل هذا البرنامج على مستوى المؤسسة، يعني إيجاد الآليات سميتو العتاد، إحداث شراكات. لأن احنا في إحداث شراكات مع المهنيين باش يكون التكوين باش يكون تكوين بين المراكب المهنية والمؤسسة. يعني كاين واحد الديناميكية الآن على مستوى المؤسسة باش نفعلوا هذا البرنامج، وهذا غيكون أول برنامج نموذجي على مستوى العريش، اللي من بعده غادي ننطلقوا للبرامج الأخرى. كاين طبيعة الحال على مستوى المديرية هادو تجارب نموذجية، ولكن اللي نأسسوا من بعد واحد تعميم هذه البرامج على مستوى الوطن كله من الداخل حتى للناظور. بهذا تحدثت واحد خلية خبرة في مجال التكوين بالمقاربة الجديدة اللي هي مقاربة الكفايات، سيلول الغصوص كنا بين سيلول الغصوص اون بي سي، واللي هي تضم واحد 20 الكفاءات اللي غادي يوضع عليها واحد البرنامج تكويني اللي غادي يتمم ما قاموا به الكنديين في هذه التجارب النموذجيه. هذا المشروع الثاني. طبيعة الحال المقاربة بالكفاية تتطلب بزاف الإمكانيات، لا بشرية ولا مادية ولا معنوية ولا مادية. لهذا تنعملوا الآن على واحد اتفاقية بين المؤسسات باش تدير كاع الإمكانيات البشرية والمادية في خدمة جميع المؤسسات. يعني سون ميتياليزاسيون دي ريسورس بين المؤسسات كلها. هذا هما المشاريع تقريبا اللي غاديين فيهم الآن، واللي احنا وضعنا لهم واحد تواريخ محدده اللي هنا من هنا 2017 ان شاء الله، باش تكون هذه المقاربه معممه على مستوى الوطن كله. شكرا للعرائش الزرقاء على هذا الاهتمام بالتكوين وبالبرامج تاع التكوين. بالنسبه لمعهد التكنولوجيا الصيد البحري في العرائش، بعد التجارب التي ركمها فيما يخص التكوين وخاصه على الصعيد الدولي، فكما تعرفون هنالك اتفاقيات تاع التعاون الثلاثي المغرب اليابان والدول الافريقيه.
هنالك تعاون مع الجانب الإسباني فيما يخص السلامة البحرية، هنالك تعاون مع الجانب البلجيكي فيما يخص التكوين بالتدرج، والآن دخلنا في تعاون مع الجانب الكندي فيما يخص واحد المشروع اللي هو مشروع طموح ومشروع وطني، وهو التكوين بالتدرج بمقاربة بالكفايات. والعرائش ولا معهد التكنولوجيا الصيد البحري بالعرائش كانت تختار من بين المعاهد نتاع المغرب باش يكون هو المعهد بيلوت، هو اللي غادي يدير التجربه في هذا التكوين هذا. وإذا نجحت هذه التجربه هذه غادي تعمم على معاهد المملكه. التجربه بالمقاربه بالكفايات هي ماشي جديده. الجانب الكندي كان دار التجربه هذه 20 سنه ونجحت عندهم ويمكن خير دليل ان كنا قمنا بزياره مع السي الحاج جباري اللي هو رئيس مجلس الاتقان تاع المعهد. درنا زياره لبعض المعاهد الكنديه وشفنا الطريقه باش يكونوا البحاره ديالهم بطريقه ناجحه، وعلى ذاك الاطار بغينا ننقلوا ديك التجربه للمغرب. مع التكنولوجيا الصيد البحري غادي يبدا هذه السنه هذه بالتكوين بالتدرج في شعبه الميكانيك. هي التجربه اللي غادي نديروا ان شاء الله. حنا تنوجدوا لها دابا، الا لاحظتوا كاينين المؤطرين الكنديين ولي زيكسبير كنديين باش تنوجدوا للتجربه باش غادي نبداوها في سبتمبر 2015 لصالح البحاره نتاع مدينه العرائش. وإلا نجحت هذه التجربه وتنتمناو انها تنجح بتعاون الجميع، لان تيخصها للخيرات اولا وقبل كل شيء نتاع المهنيين نتاع البحاره ونتاع المنظومه نتاع التكوين. الى حيدنا واحد من هذه الزوايا هذه راه ما تنجحش التجربه. اذا التجربه نتاع العرايش واللي غادي تعمم على الصعيد الوطني، وكما تنقول ديما ان العرايش تكون واحد المكون اللي تيولد الكفاءات. ويمكن هذه التجربه هذه الا نجحت غتولد لنا كفاءات في مجال الصيد البحري اللي تقد تسير هذا القطاع هذا للامام. وهذه التجربه تتندرج كذلك في لو سويفي نتاع مخطط اليوتيس، لان مخطط اليوتيس عنده بزاف تاع هذاك من بيناتهم هي لي ريسورس هيومان. خصنا الجانب نتاع الكفاءات خصنا نطوروا فيه، وما غادي تكون هذه التجربه الا ان شاء الله تنقولوا ناجحه بتضافر الجهود، لان شت الخيرات نتاع المهنيين. وخير دليل ان غير البارح كانوا معايا مهنيين هنا باش يشوفوا التجربه كيفاش نديروا مع الجانب الكندي. وخير دليل هو السي انور الشراضي اللي ديما حاضر معنا. اذا ما غادي هاد لي زانغريديون كي تنقول انا ما غادي يعطيو غير النجاح للتجربه. الجانب الكندي غادي يسير معنا التجربه في اللحظه الاولى، ولكن على اساس ان الى نجحت في العرايش راه غادي تطور على جميع المعاهد. اذا غادي يبقاو متخصصين ديالنا حنا اللي غادي يسيروا هاد التجربه. الجانب الايجابي اللي جبناه دابا في هذه التجربه اولا هو ان الامكانيات نتاع المعاهد كامله غادي يكون تعاون ما بين المعاهد. وخير دليل الا كنتو شفتوا التجربه اللي درنا في اكادير في الاسبوع الفارط هي ان الباخره المدرسيه نتاع اسفي انها غادي تخدم في طنطان وتخدم في العيون لصالح الطلبه نتاع دوك المعاهد. اذا كاين ان الامكانيات نتاع المعاهد ماشي كل واحد غادي يصفق بوحدو، يد وحده ما تتصفقش، ان كل الامكانيات غدار رهن اشارات هذا المشروع طموح باش ننجحوه ان شاء الله. شكرا